مواطن صايم يا ولادي، مواطن صايم. الو. العسلامة سي خميس. يا عسلامة. ان شاء الله رمضانك مبروك خويا. علينا وعليك. خميس ال plombier ولا؟ اي. بارك الله فيك سي خميس. انا خويا عندي اشكالية خميس، ما فهمت شيء. انا عندي جاري معناها عدى الضوء والماء، جاري جار السيس، فهمتني، عدى الماء والضوء وحصيله دخلت بعضها، وليت كنحل انا السباله اللي في داري يهبط له الماء هو، معناها فهمتني، وكي نحل كي يحل هو السباله يخرج لي انا الماء، دخلت بعضها، فهمت كيفاش؟ شنو في ال vidange دخلت بعضها ولا في ال branchement تاع الماء؟ vidange شنو؟ ال vidange معناتها البلاستيك. لا لا مش هو عمل مرمى وحده، حل مرمى وحده. اما كي حل مرمى معناها كما نقولوا نحن مسلي انا لك الجعب، فهمتني، اللي يخدم له مسلي انا جعب نتاع الماء، فهمت كيفاش؟ تقلبت معناتها الحكاية، لازم نعمل عليها طلة. شنو هي كيفاش تقلبت كيفاش؟ ما نعرفش باز حكاية نتاع غلطه عملوا لنا défaut ولا حكاية نتاع branchement ولا ضرب لكم البلاستيك كي تحل انت الماء. لا لا الماء هو عنده هو. لا سباله مش بلاستيك، سباله عادية كحديد والدوز زاد حديد. لا نحكي لك على ال vidange، نحكي لك على ال sortie نتاع الماء. vidange مش على الكرهبه يا خميس، يا خميس ثبت لي عايش ودي، مش كرهبه، مش vidange كرهبه، دار، نحكي لك دار. نحكي لك على ال vidange تاع البلاستيك انا مش تاع كرهبه. شنو ال vidange تاع الماء؟ به لازم نجي نشوف راهو مش. اي الماء عندي موجود راهو، انا الماء كي نحل انا الماء ما يمشيش. لازم نجي نشوف الحكاية défaut هذايا. انقص له زعما الماء هو من القصاص. انتم كل compteur وحده الحكاية. اي انا راني متنابز انا وياه، فهمت كيفاش؟ انا قلت بالكش قال معناها ال plombier قال له اعمل لي كيما هكا بالعاني، فهمت كيفاش؟ قلت انا نقص له الماء من القصاص من برا. بالكش هو ماخذ لك الماء نتاعك انت. ما ماخذ لي الماء نتاعي انا؟ لا مش يعبي من عندي انا، هو ما عنده سباله وحده هو. لازم نشوفها الحكاية هذه باش نقول لك انا هكا ما فهمت شيء، خاطر لازم نشوفها ونقول لك. اي انا اش نعمل تو؟ لازم نجي غدوه نشوفوها الحكاية défaut هذا نشوفوها. شنو باش تشوف ال défaut نتاعي انا ولا بتاعه هو؟ نشوفها نبدا من عندك انت. اي انا تنجمش انا تحلي الماء وتقص له هو الماء؟ اي لازم نجي نشوف، ما نجمش هكا في التليفون، لازم نشوف غاديك نشوفوا الحكاية شنو. اي نعرف خميس، انا ذاك علاش كلمتك باش ناخذ من عندك rendez-vous راهو، اما قلت لك إيه؟ تنجمش انت مثلا تقص له الماء السخون تخليه كان يخدم بالبارد؟ ما تنجمش الا ما تدخل لدارو باش تقص له الماء السخون. هاو هو من غير ما يدخل لدار يحل لي في الماء. كي يحل هو الماء عنده هو. ال compteur يدور. وين يدور؟ ال compteur نتاع الماء قاعد يماركي نتاعك. ما عنديش compteur نتاع ماء انا. عندي منقاله نتاع ماء. اي المنقاله ذيك نتاع الماء compteur. هاي المنقاله ذيك قاعدة تماركي قاعدة تدور كي على الماء. لا في بلاصتها، مع وين باش تدور؟ ما فهمتكش خميس، فهمني كيفاش كي يحل هو الماء اش يصير عندي انا؟ ما تمشي انت لل compteur نتاع السوناد. لا عاد باش كان مشيت للسوناد عاد علاش نكلم فيك انت يا خميس؟ يا حاج ها؟ نحكي لك على ال compteur نتاع السوناد، ال compteur هذاك البراني اللي قد اي نتاعي انا هذاك مش تاعه هو راهو. اي نتاعك انت. ها؟ باهي كي انت مسكر السباب نتاعك الكل. لا الباب مسكر هذاك ما يتحلو كان السوناد هذاك. يا حاج. نعم. تسمع فيا توا؟ اي نسمع فيك. يا حاج يفهمني مش خليني نحكي يفهمني. باهي يفهمني، خاطر الضوء حتى الضوء تقص لي انا من اللي عمل هو الفاز هذه تقص لي الضوء. اي لا ضرب لك جعب ولا حكاية، ما فما حاجة صارت لك فيها. تي لا كي نحل انا حتى وليت كي نحل السباله ما يمشيش، يقص الضوء، انا مسكر السباله وهو يرجع الضوء. تو كيفاش هو يحل في السباله نتاعو هو ويستعمل في الماء؟ اي الماء نتاعي السباله نتاعو هو الماء نتاعي.